السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أعزائي متابعي قناة باك فاصل. Donc aujourd'hui on va vous présenter le premier cours du physique des premières années cycle secondaire. C'est l'eau qui nous entoure اللي هو كيتحدث على دورة الماء بالعربية. دونك هذه أول سلسلة من سلسلة الدروس علوم الفيزيائية ديال السنة الأولى إعدادي بالنسبة للمسلك الدولي اللي كيديروا التخصص ديال المسلك الدولي. دونك غنحاولوا نبسطوا ما أمكن في المصطلحات الأولى اللي كنخدموا بهم غالبا اللي هما مصطلحات متداولة اللي سبق يكون شفتوهم في المستوى الابتدائي. دونك لو كي نوزونتور. دونك أول درس كيتحدث على الماء، دورة الماء. دونك لو هنايا هنا واحد القاموس حاولت باش نبسط المصطلحات. دونك لو اللي هو الماء. دونك هاد لو اون بو تروفي لو دون لونفيرونمون، يعني نقدر اننا نلقاو هاد الماء في البيئة ديالنا. دونك لو اي نيسيسير بور لا في دي زيتر فيفون، يعني ضروري من اجل الحياة ديال الكائنات الحية. Cette eau se trouve presque partout de la Terre, donc on peut le trouver dans des océans, dans les rivières, les lacs et aussi dans les nappes souterraines، يعني الفرش المائية تحت الأرض. يعني الماء كيتواجد في عدة مناطق على مستوى سطح كوكب الأرض. بالتالي كنلقاو بأنه على مستوى اليابسة كيمثل تقريبا أكثر من 70% ديال المكونات ديال الكرة الأرضية. يعني كنلقاو المحيطات كثيرة بزاف. إذا هادشي كيطرح لنا تساؤل، واش هاد الماء كامل صالح يعني للحياة للشرب إلى آخره، أم ضروري أننا ندخلو في عدة عمليات اللي هو بديهي بأن مياه المحيطات اللي كيشكلوا نسبة كبيرة دونك دون لي زوسيون اي لي مير بريسك سي 97%. عندنا الماء لو اي تري سالي، يعني فيه الملحة. الوغ خصنا واحد لا ميثود باش اننا نحول هذا الماء الى ماء صالح للشرب وصالح لعدة استعمالات. دونك لو اون بو تروفي سو بليزيور زيتا فيزيك، يعني اننا شنو هما لي زيتا فيزيك. ملي تنهضروا على لو تنهضروا على ليطا فيزيك. دونك ليطا فيزيك دو لو اولا اون بو دير لي زيتا فيزيك، لي زيتا فيزيك de l'eau. Donc, qu'est-ce que ça veut dire les états physiques? شنو تنقصدو بهاد ليطا فيزيك؟ ملي تنسمع ليطا فيزيك تنقصد بها الحالة ديال الماء. بطبيعة الحال الماء كنوجدو في عدة حالات. نقدر نلقى الماء على شكل جليد، أو لا يقدر يتحول إلى بخار، أو لا يقدر يكون سائل عادي كما شفتو في المستوى الابتدائي. يعني هيا كنتحدثوا على الحالة الفيزيائية، تنقصدو بها الحالة الفيزيائية كيفاش داير هاد الماء. دونك ليطا فيزيك دو لو إكزيست 3 تيب ديال ليطا، يعني عندنا 3 الحالات أساسية اللي نقدر نلقى فيهم لو ديالي. بون جو بو تروفي لو سو فورم دي غلاس. دونك ou bien je peux trouver l'eau sous l'état liquide، يعني هنايا حالة سائلة، ou bien sous forme de vapeur، يعني أنني الماء ديالي يقدر يا إما يكون عندي على شكل سائل، أو لا يقدر على شكل بخار، أو لا على شكل دي غلاس اللي هو قطع جليدية أو ثلج يعني متماسكة. بالتالي كيولي عندي في حالة صلبة هنايا. Donc, les transformations des états physiques de l'eau prennent des noms. دائما الأسماء ديالهم هما حاولت أنني نبسط ما أمكن. دونك ملي تنهضرو على الحالة الصلبة، ملي تيكون عندي حالة صلبة الجسم ديالي تحول من حالة صلبة مباشرة لحالة سائلة. دونك هذه هي المرحلة الأولى. عاود إلى عندي المرحلة الثانية من الماء سائل ما تحول ليكيد et se transforme en vapeur. دونك هذه سيت اون ترانسفورماسيون، يعني تحول. عاود عندي ملي تيكون عندي ليكيد
se transforme en glace. هذه هي تحول. La vapeur se transforme en liquide. C'est une transformation. Donc أنايا ملي تنهضر على تحولات هناك عدة تحولات، يا إما تحول الحالة ديال الجليد للسائل، ومن السائل البخار، البخار يرجع سائل، والسائل يرجع جليد. بالتالي هادو ملي غنهضرو على بالنسبة لهادو، بالنسبة للمرحلة الأولى أو لا transformation 1, transformation 2 et la troisième transformation, donc 4. Bon, pour la première transformation, on transforme les glaces en liquide. يعني ملي كيتحول ليا انايا الجليد ديالي الى السائل، دونك هنايا تنهضر على لا فيزيون. دونك الاشكال انه ملي تنهضروا حنا على المستوى الابتدائي الخط تيكون على انه تيقول لك ان الجليد كيدوب، في حين انه في الحقيقه ما تنقولوش كيدوب وانما ينصهر. دونك لا فيزيون تتحدث على الانصهار في هذه الحاله اللي هي la fusion. Donc la transformation numéro 2, c'est la transformation du liquide en glace. Donc ici chez un liquide qui se transforme en glace، يعني واحد الليكيد اللي هو سائل كيتحول الى جليد. بالتالي في هذه الحاله عندي التجمد اللي هي solidification. Donc هنايا il se transforme en un corps solide، يعني كيتحول ان سوليد اللي هو جسم صلب، ان سوليد اللي هو تنقولو كور سوليد هو جسم صلب. يعني عندي جسم سائل كيتحول الى جسم صلب اللي هو قزح. دونك عندي نيميرو 3، هذا ترانسفورماسيون نيميرو 3. عندي liquide se transforme en vapeur، يعني il devient un vapeur، يعني سائل كيولي عبارة عن بخار. دونك سي لا فابوريزاسيون. دونك فابوريزاسيون تنقول بأن الماء يتبخر. هذه الحالة تنهضر على التبخر. هنا solidification هي التجمد. دونك الحالة الأخيرة الرابعة، الفابور devient un liquide، يعني بطبيعة الحال ملي كيتبخر المياه ديال البحار كيطلعوا للسماء، يعني كيتكونوا على شكل سحاب اللي هما لينياج. دونك نتحدث سي بور لينياج. دونك la transformation du vapeur en liquide, c'est ce qu'on trouve dans la nature quand on voit de l'eau de la mer qui devient un vapeur, puis il se transforme en pluie. يعني كيتحول ليا من دخان الى عباره عن سحوب كثيفه تعطي امطار، هي كتعطيني الليكيد اللي هو السائل. دونك في هذه الحاله عندي هنايا اللي كنسميو حنايا يا اما عنده جوج سميات، هي كوندونساسيون تكاتف، كوندونساسيون اولا بارفوا كتسمى ليكيفاسيون. وي فوالا سي ليكيفاكسيون. دونك هذه هي عملية التكاتف. Donc c'est tout pour les états physiques de l'eau. Donc on passe à l'autre partie qui parle du cycle de l'eau. Qu'est-ce que ça veut dire le cycle de l'eau? Donc quand on parle d'un cycle de l'eau, donc il y a une répétition des transformations qu'on a déjà vu ici. يعني نهضروا على السيكل دولو اللي هي دورة الماء. دونك هناك واحد الدورة كيعاودها الماء، شنو الفائدة منها؟ دونك اون فيغا دون لا دوزيام بارتي، suivez moi. Donc on va parler du cycle de l'eau. C'est cycle de l'eau. Bon, comme il nous montre la photo qu'on voit ici, voilà, on voit que l'eau de l'océan il s'évapore à cause du soleil, donc à cause de la chaleur. Alors il se transforme en vapeur, puis il se condense en haut du ciel et il devient des nuages. Ces nuages nous donnent du pluie, parfois ils donnent des grêles ou bien du neige. La pluie nous donne de l'eau liquide.
sur le liquide et se transporter par les rivières et les lacs, puis il se retourne vers l'océan. C'est pour ça qu'on parle du cycle de l'eau. Alors, le cycle de l'eau, c'est une répétition des états physiques, donc des transformations qui suivent l'eau. Alors, voilà, on va écrire quelques phrases, voilà, 4 phrases. Donc, puis, premièrement, qu'est-ce qu'on remarque? On voit que sous l'action de يعني بسبب هنايا غنختصروا بالربع الجوان يعني تحت تأثير الحرارة تيكون عندنا هنايا واحد التبخر ديال الماء دونك سو لاكسيون دو chaleur l'eau de l'océan يعني الماء ديال المحيطات سي فابور كيتبخر. Donc deuxièmement, après l'évaporation de l'eau, on voit que le vapeur et s'élève voilà vers le haut et se transforme يعني كنلاحظوا بأن داك الوخا كيتحول إلى nuage كيتحول إلى سحاب. Les nuages nous donnent de la pluie ou bien parfois la neige. Donc يعني هادو كيعطوني يا إما هاد لي نياج هادو اللي هو السحاب تيعطونا المطر أو لا البرد أو لا كذلك اللي كنقولو حنا التبرولي كيعطينا كذلك الثلج في بعض الأحيان. دونك هادو هاد لا بلوي هادو تيعطينا دو ليكيد كي سو ترونسبورت فيغ لي ريفيير يعني كيمشي الأنهار لي ريفيير ويا لي لاك فوالا البحيرات. هذا كيرجع لي زوسيون يعني بالتالي هادشي اش كنسميوها حنايا دورة الماء. يعني بدينا من لي زوسيون بدينا من المحيط، الماء انتقل من المحيط نحو السحاب يتحول الى سحاب، بالتالي الامطار اللي رجعت نحو الفرش المائيه، وهذه الفرش المائيه يتم نقل الماء بواسطه الانهار والبحيرات الى اخره، والاخر كيرجعوا فين الى المحيط. يعني كنهضروا هنايا على واحد السيكل دو لو اللي هي دورة الماء. Donc c'est tout pour cette leçon. Merci pour votre attention. On se verra prochainement Inch'Allah. Merci, à très bientôt. شكرا على حسن المتابعة. دمتم في رعاية الله وحفظه.